الفرصه الاخيره. دونك في هذا البرنامج هذا غادي يعني في هذه الحصه غادي نحاولوا اننا نصحوا امتحان تجريبي رقم 3 وتكون اليوم الاخير في الداله الاسيه، ونبداو على بركه الله. اللايف راه اليوم تعطل، داكشي علاش ما داخلينش بزاف. المهم ما غاديش نانولي النهار حيت داكشي محسوب بالايام، يعني كانوا عندي شي حوايج كنت ما غنديروش، ولكن ماشي مشكل، غادي نحاول انني ناسيغي هاد الحصه. دونك نبداو على بركه الله. دونك بالنسبه للبارتي 1 عطاونا جي دو اكس كتساوي اكس زائد 1 ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس. صافي مفهوم؟ دونك في هذا السؤال هذا يعني قال لك اول سؤال هو احسب الليميت بلس لانفيني موال لانفيني ديال جي دو اكس. يعني اول سؤال غنحسبوا الليميت يعني بلس لانفيني ديال جي دو اكس. صافي واضح؟ دونك غادي نديرو هو ليميت بلس لانفيني ديال اكس زائد 1 ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس. دونك هنايا اش عندي بلا ان لا عوضت هذا غادي يعطيني هنايا بلس لانفيني. صافي واضح؟ يعني هذا الراسو غيعطيني بلس لانفيني، وهذا غيعطيني بلس لانفيني مع هاد الموا غتعطينا موال لانفيني. دونك موال لانفيني بلس لانفيني شكل غير محدد. دونك في هاد الحاله هادي شنو غادي ندير؟ يعني غادي نعمل غادي نعمل باكس. دونك الا عملت باكس غادي تبقى لي هنايا واحد، هنا غادي تبقى لي واحد على اكس، وهنا تبقى لي ليكسبونونسيال ديال اكس على اكس. صافي واضح؟ دونك بالنسبه للليميت بلس لانفيني ديال 1 على اكس غيعطينا زيرو، ليميت بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال اكس على اكس كيعطي بلس لانفيني. صافي واضح؟ دونك هذا اللي عطانا زيرو وهذا عطانا بلس لانفيني، يعني بلس لانفيني مع هاد الموا غتولي موال لانفيني، موال لانفيني زائد 1 موال لانفيني، يعني هادشي كامل غيعطيني موال لانفيني، وهذا عطينا بلس لانفيني، بلس لانفيني في موال لانفيني راه غتعطي موال لانفيني. ونكتب هنا لان. صافي واضح ولا كاغ؟ هذا فيما يخص ليميت بلس لانفيني. غادي نديرو دابا الليميت في موال لانفيني ديال جي دو اكس. دونك ليميت موال لانفيني ديال جي دو اكس راه هو ليميت موال لانفيني ديال اكس زائد 1 ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس. دونك بالنسبه لليميت موال لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال اكس هذا كيعطي زيرو، وبالنسبه لليميت موال لانفيني ديال اكس زائد 1 هذا راه كيعطي موال لانفيني. دونك موال لانفيني زائد زيرو راه هي موال لانفيني. صافي واضح؟ دونك هذا فيما يخص يعني ليميت في بلس لانفيني والليميت في موال لانفيني. دونك غادي نمشيو يعني السؤال اللي من موراه قال لك ادرس التغيرات، يعني ايتيدي لا فارياسيون دو لا فونكسيون جي دريسي طابلو دو فارياسيون. قال لك ادرس تغيرات الداله جي وعطيني جدول ديال التغيرات. دونك غادي نمشيو غادي ندير الاشتقاق لهادي باش ندرس، يعني باش ندرس التغيرات خصني ندير جي بريم دو اكس. دونك هي اكس زائد 1 ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس بريم. دونك اكس زائد 1 بريم راه هي غادي تعطينا هي 1، وناقص ليكسبونونسيال ديال اكس الشقاق ديالو راه هو ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس، يعني غادي يبقى هو. صافي مفهوم مزيان؟ دونك هذا هو الاشتقاق. دونك غنيتيدي لا فارياسيون. دونك لا فارياسيون يعني هادي غندير ليها لو سين ديالها، يعني شنو هو جدول الاشاره ديالها. اول حاجه غادي نمشي غنغيزودغ، يعني نحل المعادله 1 ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس ايكالا زيرو تكافئ ماذا؟ هي ليكسبونونسيال ديال اكس كتساوي 1. صافي مفهوم؟ يعني هذا اللي ديتي الجهه الاخرى راه غتولي ليكسبونونسيال ديال اكس كتساوي 1. دونك غندخل الالان هنا وندخل الالان هنا، دونك غتولي لي اكس كتساوي الالان ديال 1، يعني اكس اش غتساوي؟ غتساوي ليا صفر. صافي مفهوم؟ يعني اكس غتساوي ليا صفر. مزيان؟
دونك الا ساوات ليا اكس زيرو يعني هادي راه كينعدم فاش كينعدم في الصفر، يعني غندير جدول ديال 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 التغيرات ديال جي دو اكس. دونك هنايا مجموعة التعريف راه من موال لانفيني حتى بلس لانفيني، صافي واضح. هنايا جي بريم دو اكس وهنايا عندنا جي دو اكس. دونك فاش كتنعدم قلنا كتنعدم في زيرو. دونك هنا اشارة او هنا عكس اشارة ا. شوف اشارة ا كي دايره سالبة، دونك هنا غدير موان وهنا غدير بلس، صافي واضح. هنا غدير موان وهنا غدير بلس، مزيان. دونك هنا غتكون عندي يا سيدي تزايدية وهنا غتكون عندي تناقصية. دونك ليميت في موال لانفيني راه عطانا موال لانفيني، والليميت في بلس لانفيني حتى هو عطانا موال لانفيني. وبهذا الشيء هذا كنتاكد بلا ان الطابلو خارج ليا صحيح، يعني من لي ليميت. وهنايا هادي راه كتسمى جي دو زيرو، هادي جي ديال زيرو. دونك جا من موراه السؤال اللي من موراه اللي هو السؤال 3. واش قال لينا؟ قال لينا كالكولي جي ديال زيرو، حسب جي ديال زيرو. واخا نحسبوها. دونك جي ديال زيرو هي زيرو زائد واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال زيرو. دونك غتعطينا واحد ناقص واحد اللي هي غتعطينا صفر، صافي مفهوم. دونك هاهي حسبتها وقال لك جا من مورا قال لك يعني مونطخي ولا ديدويغ ولا استنتج ولا شي حاجه بحال هكا ولا ديتيرميني كو كيلكو سوا، يعني مهما يكن اكس كينتمي لاغ جي دو اكس راها كي دايره راها سالبه اصغر من الصفر. دونك انا هنا عندي لا فارياسيون تزايديه تناقصيه، اذا هذه سي اون فالور ماكسيمال، هذه راها قيمه قصوى. دونك قيمه قصوى غادي نقول بلا ان جي داله تقبل قيمه قصوى عند ماذا؟ عند صفر. ومني كنقولوا قيمه قصوى يعني راه جي دو اكس صغر من ديك القيمه القصوى، صافي واضح. يعني جي دو اكس راه صغر من جي ديال زيرو، يعني راه صغر من ديك القيمه القصوى، صافي واضح. دونك غادي نقولوا بلا ان جي دو اكس، نحيد هاد الورقه نكمل هنايا. دونك غنقولوا جي دو اكس راه صغر من ديك القيمه القصوى. يعني اش كيعني لي هادشي؟ الا كان صغر من القيمه القصوى يعني غادي نقول مهما يكن اكس كينتمي لاغ جي دو اكس راها اصغر من او يساوي جي ديال زيرو، صافي واضح. تكافئ جي دو اكس شناهي جي ديال زيرو؟ راه كتساوي زيرو، صافي مفهوم. دونك هداكشي اللي غندير. دونك كتبت هنا يعني راه جي ديال تقبل قيمه قصوى عند صفر، اذا راه جي ديال زيرو صغر من جي ديال صفر، وجي ديال صفر كتحسبها عطاتنا زيرو. دونك صافي عطاتنا زيرو، اذا راه جي دو اكس اصغر من او يساوي صفر. وكنكون ساليت لابارتي 1. دونك غندوز لابارتي 2. عطاونا اف دو اكس بطبيعة الحال كيف ديما، عطاونا اف دو اكس هي اكس زائد واحد او كاري على الاكسبونونسيال ديال اكس صافي واضح ناقص واحد. دونك اول سؤال هو ماذا؟ قالك اول سؤال هو حسب الليميت بلس لانفيني وخصو يخرج لك ناقص واحد. يعني قالك بين وقالك اول نتيجه. يعني اول سؤال هو مونطخي كو، يعني بين ان ليميت فاش في موال لانفيني في بلس لانفيني ديال اف دو اكس غيعطيك ناقص واحد. دونك غنمشيو نحسبوه. دونك هو الليميت بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد او كاري على ليكسبونونسيال ديال اكس ناقص واحد. دونك الا مشيتي عوضتي هنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني راه شكل غير محدد. دونك غنمشيو نشرو هاد المتطابقه يعني الهامه. يلا تساوي اكس او كاري زائد جوج اكس زائد واحد على ليكسبونونسيال ديال اكس ناقص واحد. دونك هي ليميت بلس لانفيني، هذا غناخدو مع هذا يعني اكس او كاري على ليكسبو ديال اكس، هذا غناخدو مع هذا يعني جوج اكس على ليكسبو ديال اكس،
هذا غناخدو مع هذا هي واحد على ليكسبو ديال اكس ناقص واحد. دونك هذا اش كيعطيونا في الليميت؟ ليميت بلس لانفيني ديال اكس او كاري على ليكسبو ديال اكس، هذا راه كيعطي زيرو. علاش؟ حيت ليكسبو هو اللي كيغلب، ولا جات بلس لانفيني في المقام راه كتعطي زيرو، بحال قلتي عدد على لانفيني. ثانيا ليميت بلس لانفيني ديال اكس على ليكسبو ديال اكس، هذا غيعطي زيرو، هادشي كامل درناه. ليميت بلس لانفيني ديال واحد على ليكسبو ديال اكس اش كيعطيك؟ كيعطيك زيرو. دونك هادو عطاونا كاملين زيرو، دونك اش غيبقى النتيجه؟ هي ناقص واحد. صافي مفهوم؟ نكتب هنا كاغولا لان. صافي واضح مفهومه؟ قالك اول نتيجه هندسيا ملي كتكون عندي الليميت اكس تؤول لانفيني وكتعطيني عدد، اقول سي اف يقبل مقارب افقي دو المعادله y كتساوي ناقص واحد بجوار بلس لانفيني. يلا سي اف ادمي اون اسامبتوت horizontale de l'équation y est égale à moins 1 au voisinage de plus l'infini. Donc CLF يقبل مقارب شي عمودي أفقي دو المعادلة y كتساوي ناقص واحد بجوار plus l'infini. Ça me forme. Et CLF admet une asymptote horizontale de l'équation y est égale à moins 1 au voisinage de plus l'infini. اليوم ما دخلوش الناس بزاف، ولكن ما حيت عطلت اللايف كنت غادي نديرو مع الربعة ويعني كان واحد شويه كنت عيان، دونك كنت غادي نديرو مع 8 يعني، والويفي ما خدمش ليا، داكشي علاش عطلتو حتى لهاد الوقيته. دونك ماشي مشكل، اللايف راه غيبقى اي جي تي في. المهم انني ما نغطيش يعني البروغرام اللي دايرين ديال البرنامج الفرصه الاخيره ما خصوش يتغاطى، يعني ما خصنيش نغطي شي سيونس ولا ناجلها. دونك حاولنا انا نديرو ونخليو اي جي تي في، وديك الساعه راه غادي نلوحو حتى في يوتيوب باش يتفرجوا فيه يعني لي زوطخ. دونك بالنسبه لليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس، دابا الليميت موال لانفيني، دابا كيسيون يعني دو لا ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس. يلا اون فا كالكولي لا ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس. دونك هنا شنو غادي يعطيني؟ لا ليميت موال لانفيني. اوكي، دونك لا ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس، غادي نحط اف دو اكس راه هي اكس زائد واحد او كاري سور ليكسبونونسيال دو اكس 1 موان 1. دونك هنا سيدي الا مشيتي عوضتي هنا تعطيك زيرو، هنا تعطيك واحد او كاري راه هو واحد. صافي واضح؟ دونك هنا تعطيك سيدي واحد، لتحت اش غادي تعطيك؟ لتحت غادي يعطيك زيرو، وهداك الزيرو كي داير اللي غادي يعطيك هنايا سي ان زيرو بلس. صافي واضح؟ هداك زيرو بلس، دونك 1 سور زيرو بلس راه هي بلس لانفيني. صافي واضح؟ راه بلس لانفيني، يعني بلس لانفيني موان زا راه هي بلس لانفيني. صافي واضح؟ دونك هذا سيدي يعني غادي يعطينا واحد او كاري راه هو واحد، وهذا غادي يعطينا زيرو بلس، دونك 1 سور زيرو بلس سي بلس لانفيني موان زا راه هي بلس لانفيني. صافي واضح؟ مزيان. يلا اون فا كونتينيي. يلا دونك كمل معايا. دونك دابا اش غادي نديرو؟ دونك غادي نديرو لا ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. دونك خرج لينا هذا بلس لانفيني، دونك غنمشيو نديرو لا ليميت بلس موال لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. صافي واضح؟ يعني لا ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس. اش غادي ندير هنا؟ دونك هنا راه غادي يعني نحط هنايا الاكس ديالي. صافي واضح؟ يعني غادي نمشي لا ليميت موال لانفيني تساوي ديال اكس زائد واحد لو تو او كاري سور اكسبونونسيال اكس سور اكس، يعني هذا غادي يطلع هنا. صافي واضح؟ هذا غادي يطلع هنا موان زان. دونك غادي تعطيني لا ليميت موال لانفيني ديال اكس زائد واحد او كاري سور اكس ليكسبونونسيال دو اكس موان زان. صافي مزيان؟ يلا دونك هنا كذلك يعني غادي يعطينا هنايا، يعني غادي يعطينا بلس لانفيني. صافي واضح؟ هنا كذلك غادي يعطينا بلس لانفيني. مزيان، ولكن حنا غادي نمشيو نديفلوبيو داكشي شويه مزيان. صافي واضح؟ باش ما نخليو داكشي بحال هكاك. واضحه الامور؟ يلا
دونك هنا غادي نمشيو يعني نقادو الامور ديالنا هنايا. دونك اش غادي يعطيني هذا؟ نورمالمون هادي غادي تعطيني يعني بلوس لانفيني. بغيتي يعني الطريقه الاولانيه اللي ممكن انك ديرها يعني اللي براتيك هو انك يعني تنشر متطابقه هامه وغادي يمشي لك يعني اكس مع اكس اللي كاينه لتحت بحال هاد الطريقه. نوريكم. دونك هنايا اكس او كاري زائد جوج اكس زائد واحد سور اكس ليكسبونونسيال دو اكس موان 1. مزيان. دونك هي الليميت يعني موال لانفيني. هنا لا عملنا بواحد الاكس، عملنا باكس. هنايا اش غادي تعطينا هنايا؟ يعني هنا غادي تعطينا اكس زائد جوج زائد واحد على اكس، كلشي على اكس ليكسبونونسيال دو اكس. دونك هنا غادي تمشي ليا واحد الاكس مع واحد الاكس. دونك غتبقى ليا الليميت موال لانفيني ديال اكس زائد جوج زائد واحد على اكس سور اكسبونونسيال دو اكس. صافي مزيان. دونك هنا باردون هنا راه il existe un problème il existe un problème هنايا في سميتو. هنا في ليميت موال لانفيني حنا كنسحبو في زيرو. اتون. دونك هنا راه ماشي غادي تعطينا واحد، هنا راه سي طان فوت. هذا ما تعطيناش واحد. هنا راه عطينا موال، هنا موال لانفيني وهادي راه تعطي بلوس لانفيني. دونك اغيت هنايا لا، هنا لا، هو راه لو ميم ريزولطا. مي هنايا ردوا بالكم، رد البال ديالك هنا فهادي رد البال ديالك. هادي صحوا هاد لافوط. هادي راه ماشي في زيرو. هنايا حسبتها بحال راه في زيرو، هي راه في موال لانفيني. لاحظوا معايا، انتبه. نرى كيما نغطيوش لا سيونس، يعني غير اكتيفي لي كومونتير بوغ ريفيزي يعني كاع داكشي. دونك شوف معايا هنا ليميت موال لانفيني هنا ديال اكس بلس 1 او كاري سور ليكسبونونسيال دو اكس. وشوف معايا هنا مزيان. دونك هادي شناهي؟ راه هي لا ليميت موال لانفيني ديال اش؟ ديال اكس بلس 1 او كاري فوا 1 سور ليكسبو دو اكس موان 1. صافي مفهوم؟ دونك هنا هادي بوحديتها ديجا درتها معاكم، قلت لكم بلا انها في موال لانفيني ديال 1 سور ليكسبو دو اكس. هادي راه كتعطينا يعني بلوس لانفيني. يا اما ديرها 1 سور 0 بلوس، ولا ديرها يعني على شكل يعني هادي تمشي ديرها تطلع الفوق، يعني دير بحال هكا ديال موان اكس وتعوض هنايا موان مع الموان كيعطي بلوس. دونك ليكسبو ديال بلوس لانفيني يعطيك بلوس لانفيني. صافي مفهوم؟ يا اما يعني اللي دير هادي دير واحد على 0 بلوس، وهادي غادي نمشي نديرها بوحدها ليميت موال لانفيني ديال اكس بلس 1 او كاري. هنا لا عوضت بموال لانفيني بلس 1 هي موال لانفيني او كاري راه بلس لانفيني. صافي واضح؟ هنا بلس لانفيني في بلس لانفيني وغادي تخرج لينا بلس لانفيني. صافي واضح؟ مزيان. ونديرو كار بيان سور لان مزيان واضح. دونك هذا خرج لينا بلس لانفيني، راه لو ميم ريزولطا، غير قبيله غلطنا عوضنا بزيرو، كنسحب راه ليميت في زيرو، يعني سبحان اللي ما يسهى ما ينام. دونك اف دو اكس سور اكس، انا راه ماركيتها من اف دو اكس سور اكس، راه ماركيت هذاك ليغور. يلا شوف معايا هنايا. دونك هنايا غادي نمشيو قلنا غنديرو اف دو اكس على اكس، يعني غادي نحط اف دو اكس اللي هي اكس بلس 1 او كاري سور ليكسبو دو اكس على اكس. صافي مزيان. موان 1، وهادي غادي تطلع قلنا غتضرب هنا يعني ليميت موال لانفيني ديال اكس بلس 1 او كاري سور اكس ليكسبو دو اكس موان 1. صافي مزيان. دونك هنا سي لا ليميت موال لانفيني. لاحظ معايا هادي غادي نمشي نحل هاد المتطابقه هامه نشرها بلس 1 سور اكس ليكسبو دو اكس موان 1، وهنا نعمل باكس. لاحظ معايا باش نهرب من الشكل غير محدد. دونك غتبقى ليا اكس بلس 2 بلس 1 سور اكس على اكس ليكسبو دو اكس. دونك تمشي ليا هاد الاكس مع هاد الاكس. صافي مزيان. وغتبقى ليا دابا سامبل نتلاحظ تبقى ليا اكس بلس 2 بلس 1 سور اكس فوا 1 سور ليكسبو دو اكس. كيف ما درنا لهادي ملي كيكون عندك هذا على هذا ممكن انك تكتبو على هذا الشكل، يعني هادي غتبقى على هادي ممكن انني نكتب هادي مضروبه في هادي، وها انت غتشوف علاش.
مني غادي نمشي لان كندير كل وحده الراسه، يعني هذه الراسه وهذه الراسه. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ ديما هاد القضيه هادي. دونك 1 سور ليكسبو دو اكس راه كتعطينا قلنا بلس لانفيني، والليميت موال لانفيني ديال هادي كامله راه غيعطي بلس لانفيني. هادي غتمشي زيرو، وهذا غيعطيك يعني هذا باردون هذا غيعطيك موال لانفيني. صافي واضح؟ صافي مزيان. دونك هنا هذا غيمشي زيرو، وهذا غتعوضو بموال لانفيني، موال لانفيني بلس 2 راه موال لانفيني. مزيان. دونك دابا هذا كامل عطاك موال لانفيني مضروب في بلس لانفيني، اش غادي يخرج الخارج كامل؟ غادي يخرج لك موال لانفيني. غادي تقول بلا ان هذا راه عطينا موان لانفيني. دونك اش غادي تقول دابا؟ غادي تقول هنا في التأويل الهندسي غادي تقول سي لا اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب بجوار موال لانفيني. صافي مفهوم؟ يلا ردوا بالكم من اكس طون فيغ كوا، اكس طون فيغ كوا. ديما بحال قبيله راه كنصحاب يلا خدمنا واحد ناسيونال الان، كنصحاب هنا راه اكس طون فيغ زيرو، اكس طون فيغ موال لانفيني. وهذا ردوا البال ديالكم. يلا اللهم يسر. دونك نمشيو للكيسيون اللي من مورا. راه هنا هادي سيت اون فونكسيون يعني اللي ماشي ساهله عاوتاني بزاف، راه خاصكم تردوا مع البال. يلا دونك اللي من موراها قال لك مونطري كو اف بريم، يعني حسب ليا لا ديريفي. قال لك السؤال هو، وشوف الاشتقاق حتى هو ما ساهلش، لاحظ معايا. قال لك بين يعني مونطري ان الاشتقاق اف بريم دو اكس اش غتعطينا؟ قال لك هي واحد ناقص اكس او كاري، واحد ناقص اكس او كاري في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس. يلا ودابا خصك تمشي نتا، يعني تمشي نتا دابا انك يعني من هنا تحسب الاف بريم دو اكس، يعني توصل لهاد النتيجه هادي اللي عاطينيك هما هنايا. دونك غادي نمشيو نديرو الاشتقاق للاف دو اكس تو سامبلومون نوصلو لهادي. يلا ولاحظ معايا كيفاش غادي ندير. عندنا سيدي اف بريم اف دو اكس شنو هي بعدا؟ هي اكس بلس 1 لو تو او كاري سور ليكسبونونسيال ديال اكس موان 1. دونك لا درنا هنا بريم غنديرو حتى هنا بريم. يلا لاحظ معايا. دونك اول حاجه هنا هذا غيمشى لزيرو، دونك هنا غندير او على في، او على في، او على في بريم هي او بريم فوا في موان او فوا في بريم سور في كاري. صافي واضح؟ مزيانه. يلا ولاحظ راه كاينين بزاف ديال القواعد. دونك هنا اش غادي تولي عندي؟ غتولي عندي هي اكس بلس 1 او كاري بريم فاش في ليكسبو دو اكس موان x plus 1 au carré في l'expo de x prime sur l'expo de x le tout au carré. مزيان. يلا دونك هنا هذا الاشتقاق ديالو شنو هو؟ قلنا هادي غادي نديرو ليه القاعده ديال u على بويسونس n بريم هي n u بريم u اس n موان 1. دونك غادي تنزل ديك جوج، غتنزل ديك جوج x بلس 1 بريم x بلس 1 في ليكسبو دو x موان x بلس 1 او كاري، والاشتقاق ديال ليكسبو دو x راه هو ليكسبو دو x سور ليكسبو دو x او كاري. اجي كمل معايا. دونك الاشتقاق ديال هذا اش غيعطي واحد، دونك غتبقى جوج مضروبه في هذا. يلا باش توصل للريزولطا والسلام. دونك غتبقى ليا يعني جوج فوا اكس بلس 1 يعني فوا اكس بلس 1 اكسبو دو اكس يعني بلس اكس بلس 1 او كاري اكسبو دو اكس يعني باردون هنا موان سور اكسبو دو اكس او كاري. مزيان. دونك هنا اول حاجه كتبان ليا انني خصني نعمل بداك ليكسبو باش تبقى ليا جوج عامل ل اكس بلس 1 موان غنشر هذيك المتطابقه الهامه هذه، غنشرها اكس او كاري زائد جوج اكس زائد واحد على اكسبو دو اكس لو تو او كاري. دونك غيمشي واحد مع هذا، صافي غتبقى غير واحد.
نشر هادي جوج إكس زائد جوج ناقص إكس أو كاري ناقص جوج إكس ناقص واحد على إكس بو دو إكس. دونك هاد جوج إكس غتمشي مع هاد ناقص جوج إكس، وهنا تبقى ليا جوج ناقص واحد راه هي واحد. دونك واحد ناقص إكس أو كاري على إكس بو دو إكس تساوي هي واحد ناقص إكس أو كاري، وهذا غيطلع الفوق إكس بو ديال ناقص إكس. وأنا وصلت لداكشي اللي قالوا ليا، داكشي اللي قالوا لي انا وصلت ليه. قال لك وصل ليها انا وصلت لها، صافي واضح. واحد ناقص اكس او كاري في ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس، ها هي هادي. صافي مزيان، برافو. يلا امور واضحه، امور الاخوان واضحه هنا. يلا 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 يلا. دونك نمشيو للسؤال اللي من موراه. اش قال لك؟ قال لك دغيسي طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. يلا واش شوف معايا طابلو دو فارياسيون كيفاش غدير لي في هاد الحاله. اش عندك اول حاجه في طابلو دو فارياسيون خصنا نيتوديو هنا هاد اف بريم، هادي هاد اف بريم دو اكس اللي هي هادي غنيتوديو ليها لو سين كيل كو سوا اكس ابارتيان ار. عندنا اول حاجه بلا ان هذا موجب اكس بو ديال ناقص اكس راه سوبيريور ستريكتومون زيرو، توجور عقل عليها ديما. دونك لو سين هو لو سين ديال اف بريم دو اكس كيتعلق بهادي. دونك هنا واحد ناقص اكس او كاري غادي نمشي ندير لها الريزوليسيون. هي شناهي؟ هي اكس تكافئ، هي شناهي؟ راه هي واحد ناقص اكس عامل لي واحد زائد اكس كتساوي زيرو تكافئ. هادي راه متطابقه هامه ا او كاري ناقص بي او كاري. دونك هي واحد ناقص اكس كتساوي زيرو و واحد زائد اكس كتساوي زيرو. دونك هي اكس كتساوي واحد و اكس كتساوي ناقص واحد. صافي مزيان. دونك دابا هما الحلول عندك جوج. دونك غادي تمشي دير غير جدول ديال الاشاره، جدول ديال الاشاره. دونك اكس اف بريم دو اكس اف دو اكس موان لانفيني بلوس لانفيني. وانتبه دونك هنايا جوج الحلول موان زان و ان صانول كتنعدم فيهم. هاهي اشاره ا، اشاره ا عكس اشاره ا. دونك اشاره ا هنا كي دايره سالبه، دونك هنا يكون موان موان وهنا بلوس. صافي واضح، موان موان وتما بلوس. دونك هنا غتكون تزايديه، باردون هنا غتكون تناقصيه، هنا غتكون تزايديه، وهنا غتكون تناقصيه. صافي واضح. هذا هو طابلو ديال الفارياسيون. ليميت موان لانفيني راه خرج لينا بلوس لانفيني، ليميت بلوس لانفيني راه خرج لينا يعني شحال خرج لينا بلاتي نشوفو. ليميت موان لانفيني هي هاديك خرج لينا بلوس لانفيني، والليميت بلوس لانفيني خرج لينا ناقص واحد. هنا خرج لينا ناقص واحد موان زان. صافي واضح. وهنا غدير اف ديال موان زان، وهنا غدير اف ديال ان. صافي مزيان. دونك هذا راه هو الطابلو دو فارياسيون. مزيان برافو. يلا دونك نمشيو للسؤال اللي من موراه. السؤال اللي من موراه يعني قال لك هنا، قال لك مونطري كو لا دغوات دي دو ليكواسيون y est égale à x et tangente de la courbe d'abscisse 0 et tangente. دونك هنا غادي نمشيو غادي نديرو يعني غيكون طونجونت يعني يكون مماس في لابسيس. دونك غادي نمشيو نديروها. يلا شوف معايا، غنديرو معادله ديال المماس هنا في السؤال هذا. شحال رقم باش تمشيو تشوفوه تمايا؟ هذا السؤال رقم 3. طونجونت هنا هو إكراك كتساوي اف بريم ديال زيرو عامل لي اكس ناقص زيرو زائد اف ديال زيرو. دونك اف ديال زيرو لا مشينا عوضناها في الداله اف. فين هي الداله اف؟ فين هي الداله اف؟ ها هي باش نحطها قدامكم. الداله اف هنا فوالا. الداله اف هي هادي. دونك لا عوضت هذا قلنا بزيرو زيرو غتعطينا ان، يعني اف دو زيرو غتعطي زيرو. هذا صافي عطي زيرو. اف بريم، اف بريم غنمشي نعوض هنا زيرو، دونك غتعطيني واحد. دونك غتعطيني هنا اف بريم واحد، يعني اف بريم ديال زيرو عطاتنا واحد، و اف ديال زيرو عطاتنا زيرو، وعوض هنا.
و اكس ناقص زيرو زائد هذا غيعطينا زيرو. صافي واضح. دونك الاخرى غتخرج لنا ايكغيك كتساوي اكس. دونك هذا هو طونجون ديالنا اللي طالبين منا في السؤال. ميتلفوكمش في هاد القضيه هادي. صافي واضح. دونك هذا هو لا طونجون دو ليكواسيون ايكغيك ايكال اكس. دونك قالك دابا في الكيستيون 4 قالك مونطخي كو اف دو اكس ناقص اكس هي هادي. السؤال 4. دونك هنا قالك احسب اف دو اكس ناقص اكس. خاصها تعطيك، شوف معايا اش خاصها تعطيك، اكس زائد واحد في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس مضروبه في جي دو اكس. يعني انت خصك تحسبها وتلقاها هي هادي. يلا والاخوان ركزوا معايا هنايا. عرفتي جو سوي ايبر فاتيغي وحق الله. دونك هنا سي كوا؟ سي اكس بلس 1 au carré sur l'expo de x moins 1 moins x. صافي مزيان. دونك اول حاجه غادي نوحد المقام، غنوحد المقام مع هادو. دونك كتولي لي x بلس 1 au carré moins expo de x moins x l'expo de x sur exponentielle ديال x. صافي واضح مزيان. دونك هنا غنعمل بناقص ليكسبو دو اكس. دونك اكس بلس 1 او كاري ناقص ليكسبو دو اكس. هاهي كاينه هنا ناقص اكسبو دو اكس. غتبقى ليا اكس بلس 1. لا نشرطيها ها انت. ناقص ليكسبو دو اكس في اكس هي هادي، وناقص ليكسبو دو اكس في واحد راه هي هادي. دونك هنا غادي نعمل باش غادي نعمل باكس بلس 1. يلا نعملو بها اكس بلس 1 عامل. اش غتبقى ليا؟ غتبقى ليا لداخل اكس بلس 1 وحده هنا، وغتبقى ليا هنا ناقص ليكسبو دو اكس سور اكسبو دو اكس. واش كتلاحظ؟ كتلاحظ ها هي بانت هذيك اكس بلس 1 ها هي، وهذه راه هي جي دو اكس ها هي، وهذا غيطلع الفوق هو اكسبونونسيال ديال ناقص اكس. فهمتي كيفاش؟ الله. دونك نقسم هاد الورقة. دونك هنايا اف دو اكس موان هادي اش غتعطيك؟ قلنا عطاتنا اكس بلس 1 فوا جي دو اكس سور ليكسبو دو اكس، وعاد داك ليكسبو غادي يطلع غتولي اكس بلس 1 اكسبونونسيال ديال ناقص اكس فوا جي دو اكس. يعني هذا طلع الفوق راه غتولي هي هادي. صافي مزيان. فوالا. دونك اش عندي دابا؟ قالك هنا في السؤال اللي من موراه قالك ديدوير لا بوزيسيون ريلاتيف دو لا كورب سي لي اف. دونك غندير لا بوزيسيون ريلاتيف ديال لا كورب سي لي اف. انا اش غندير لا بوزيسيون؟ الا بغيت لا بوزيسيون ريلاتيف غندير طابلو دو لا بوزيسيون ريلاتيف. وانتبه يعني ديال الوضع النسبي، جدول الوضع النسبي. دونك جدول الوضع النسبي جي دو اكس انت مهما يكون اكس كينتمي لاش؟ كينتمي لار. راه جي دو اكس كي دايره راه موجبه. صافي واضح. جي دو اكس راه موجبه. وعندنا مهما يكون اكس كينتمي لار اكسبونونسيال ديال ناقص اكس راه موجبه. يعني بقى لينا هذا كتعلق بهذا، وهذا ساهل طابلو يعني كينعدم في ناقص واحد اكس موان لانفيني بلس لانفيني ناقص واحد. دونك اف دو اكس موان اكس، وهنا وضع النسبي للسي لي اف و داك دلتا. صافي واضح. دونك هنا غادي دير بحال هكا. هنايا اش غادي دير؟ هنا دير بلس وهنا دير موان، حيت هذا كينعدم في ناقص واحد. دونك هنا نقطة التقاطع هي ا ناقص واحد اف ديال ناقص واحد، وهذا غتقول سي لي اف راه فوق دلتا، وهنا غتقول سي لي اف راه تحت دلتا. هذا هو جدول الوضع النسبي. صافي واضح امور مزيان. دونك غادي نمشيو للكيسيون اللي من موراه اللي هو الديريفي سكوند، الاشتقاق الثاني.
دابا عندنا الاشتقاق. خرج لينا حنا الاشتقاق، خرج لينا بعدا هما باغيين اف سكوند اش تخرج لهم نحطوها قدامنا، هي اكس او كاري ناقص جوج اكس ناقص واحد في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس. دونك هادي هي اف سكوند. دونك لاحظ معايا وانتبه مزيان. دونك اف دو بريم دو اكس اللي خرجت لينا حنا، سمحوا لي على هاد الستيلو الزرق هذا، راه ما ستيلو ما والو. دونك واحد ناقص اكس او كاري ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس. دونك غادي ندير لهذا، الا بغيت هذا غنزيد ندير شرطه هنا، يعني الديريفي، وهنا غندير شرطه باش ندير ديريفي سكوند، يعني هو الاشتقاق ديال الاشتقاق. دونك هنا هي واحد ناقص اكس او كاري بريم في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس زائد واحد ناقص اكس او كاري ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس بريم. صافي واضح. دونك هنا الاشتقاق ديال واحد راه هو زيرو، الاشتقاق ديال هذا هو ناقص جوج اكس، اكسبو ديال ناقص اكس زائد زيد واحد ناقص اكس او كاري، الاشتقاق ديال هذا شنو هو؟ هو ناقص ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس، وهاد الناقص غادي يخرج لهنا. دونك اش غتولي؟ ناقص جوج اكس ليكسبو ديال ناقص اكس ناقص واحد ناقص اكس او كاري ليكسبو ديال ناقص اكس. اش غادي ندير دابا؟ غادي نعمل بداك ليكسبو ديال ناقص اكس، غادي نعمل بها. اش غتبقى هنا؟ غتبقى هنا ناقص جوج اكس، هنا اش غادي تبقى؟ غتبقى ناقص عامل لواحد ناقص اكس او كاري. دونك اش غتنشر هذا؟ اش غيولي؟ ناقص جوج اكس ناقص واحد زائد اكس او كاري في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس. ولاحظ هما داكشي اللي باغيين، اكس او كاري ناقص جوج اكس ناقص واحد في الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس. صافي مزيان. وهذا هو اف سكوند اللي باغيين. مزيان. دونك قالك اتيديي لا كونكافيتي، يعني اتيديي لا كونكافيتي ديال سي اف، اتيديوها ماشي مشكل. غندير طابلو دو كونكافيتي، ها هو شو دابا درنا طابلو دو بوزيسيون غولاتيف ودرنا طابلو دو فارياسيون، دابا غنديرو طابلو دو كونكافيتي يعني التقعر، جدول التقعر. اوكي. دونك غادي نمشيو دابا هذا نقولو كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، بعدا ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس راه بوزيتيف. دونك الاشاره كتعلق بهذا، نمشيو نديرو ليها الريزوليسيون ديالها ونشوفوها فاش كتنعدم. هذا سيدي كينعدم، يعني غنديرو دلتا. دونك سي ناقص 2 او كاري موان 4 فوا 1 فوا موان 1. دونك كتعطينا هادي جو بونس سي 8. 8 راها سوبيريور ستريكتومون ا 0، غتعطينا 8 راه حيت ناقص 4 في ناقص هذا راه 4، وهذا غيعطينا 4. 4 زائد 4 راه 8. دونك غنخرج اكس 1 ونخرج اكس 2. صافي واضح. نخرج اكس 1 ونخرج اكس 2، اكس 1 اكس 2 ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج ا. اوكي. دونك لو موان مع الموان غتولي بليس، دونك 2 موان لا راسين دو 8 سور 2 فوا 1 هي 2. هنا غادي تعطينا يعني 2 بليس لا راسين دو 8 على 2. صافي واضح. دونك اون فان كونط اش غادي يخرج هذا؟ دابا غادي يخرج واحد ناقص جذر 8. شناهي؟ هي 4 في جوج، واحد ناقص جذر جوج. تتبسطو نتوما، وهذا غيخرج واحد زائد جذر جوج. صافي. دونك واحد ناقص جذر جوج واحد زائد جذر جوج. هما لي سوليسيون هنايا، يعني هما لي سوليسيون فهاد الحالة هادي. صافي مزيان. واضحة الامور. يلا. دونك هنايا هادو راه كينعادم فيهم هنا. دونك هنا سي بلوس وهنا موان. صافي واضح. دونك هنا يعني ضاحك، هنايا ضاحك، وهنا غيكون كاعي. هنايا راه دو بوين دانفليكسيون، جوج ديال لي بوين دانفليكسيون، دو بوين دانفليكسيون، اوميغا 1 اوميغا 2. صافي واضح.
اوميغا 1 هي 1 بلس لا راسين دو 2 و اف دو 1 بلس لا راسين دو 2. ديجا هنا قال لك دي دو يعني ادمي دو بوين دانفليكسيون ديتيرميني سي كوردوني لي كوردوني ديالهم هما هادوك. صافي واضح. دونك هذا غيكون هو الامتحان يعني الوطني التجريبي اللي قلت لكم، يعني اللي حطيت لكم في ستوري. راه باقي لكم بقى غير الرسم يعني غادي ندير ليه حصه ديالو بوحدو ان شاء الله. غدا نتلاقاو يعني باش نكملوا يعني الدواء اللوغاريتميه نبداو فيهم. نحاول انني نرتاح باش نكون غدا ما عيانش، راه حيت اليوم فريمون ما قديتش ندير هاد اللايف، راه غير درتو بزز. المهم حاولوا خوتي انكم تخدموا نتوما هادشي مزيان. وراه هادي اللي قلت لكم انايا راه يعني دابا البروغرام في 14 يوم راه وصلنا للداله اللوغاريتميه، وغادي ان شاء الله غدا نديرو يعني غنحط لكم بروغرام ستوري اللي غيكون غدا. تهلاو ليا في ريوسكم والى اللقاء.